قريبين على الحرمين. ما اسولف لكم، لازم قبل لا نزور. حمود بالعافية. الله يعافيك. شاي عراقي عدل. الف عافية. انصح اللي يزور هنا، هذا مكانه. ابو علي الله لا يزورك. شاي العالم حبيبي دور قلبك. هذا امير اخ ابو علي بالعافية. ابو علي الاخوة استاذ. اكو ذوق بلا كلام والله، ذوق الجنة. انت هدي يشوف الناس اصغر من بهواية، شايل بالوفا وجهي غير حتى المراية، الفوق القمة ما ينقاس ويا ما ساعد بايه، ولا يتصدر الدين. مساء الخير. طبعا متوجهين لكربلاء، وهنا احمد والصديق السوري. احنا ترى العراق وسوريا. احمد احكي لنا عن هذا السوري، هذا الانسان الطيب. يعني هذا طبعا اخونا سوري من السويد. هي من السويداء. من السويداء. حياة الله. هذا الانسان اول ما شافنا رحب فينا وقام بالواجب، قام خطي قهوة كرزات. يعني طيبين. بس احنا اريد اوصل رسالة للناس انه احنا سوريا والعراق واحد. نعم. يعني بيناتنا مشتركات وبيناتنا اخويه، يا رب يدومها على الله يسمع منك، يعم الامن والامان ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله على بلدنا اللي هو بلد ثاني سوريا. انت الطيب. نشوفكم ان شاء الله. انت الطيب. شكرا لك. شكرا. حياك الله. شكرا للضيافه حبيبي. طيبين. تسلم. والله نور المطعم اليوم. حياك الله. عذب بقلبك مجبور، رايد تنام وترتاح، لو رايد تعيش الدور. الله الله حبيبي حمودي الغالي. وين الكباب؟ باقي دموعي فوقها انت جيت، انت جيت، انت جيت، روحي صارت بيك اريد روحي، روحي صارت بيك اريد روحي، خايف التعبك ثقيلة جروحي، انت ما تتحمل تشيل الندى، العمر جو ايامك انذبحه فدا، انت ما تتحمل تشيل الندى.